السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في لاشين فيديو ديالنا. هاد لا فيديو غادي نهضر على واحد لوفر دومبلوا اللي كتهم الشباب ما بين 24 عام و 50 عام. طالبين 150 مراقب ومساعد امني في لو غالي WTCC اللي كيتنظم كل عام في مدينة مراكش. هاد لوفر هادي ما طالبينش بزاف ديال ما دايرينش بزاف ديال التعقيدات وبزاف ديال لي ديبلوم. طالبين شباب دايرين 1.75 ولو سيكس ماسكولين، يعني هاد لوفر كتهم غير الذكور ما كتهمش الاناث. الدراري اللي عندهم 1.75 الفوق يقدروا يدفعوا لهاد لوفر. هاد لوفر ديال لو غالي WTCC كما قلت لكم غادي يكون في مراكش كيليز النخيل. اللي مهتم وباغي يعرف اشنو طالبين وكيديروا دفعوا بقى معايا حتى الاخر ديال لا فيديو باش نقول لكم مجموعه ديال المعلومات اللي هي مهمه. دونك هنايا لا دات ديال لو ديبي ديال الخدمه فوقاش غتبداو الخدمه دايرين لكم لو 15 دو 2020، يعني 15 في شهر 2 2020 غادي تبداو تخدموا في هاد لو غالي. تيب دو كونطرا CDD كونطرا دوري ديتيرميني، حيت غتخدموا غير واحد المده اللي هي معينه، ما غاديش تخدموا يعني ما غاديش تصافي تانستالو فيها، غير تخدموا غير في هذيك الفتره اللي فيها السباق. لو ليو غادي يكون في مراكش كيليز النخيل. بالنسبه للبوست كما قلت لكم طالبين ما بين 24 حتى 50 عام، قلوا اكثر ما تدفعوش، كتدفعوا اللي عندهم ما بين 24 حتى 50 عام. خاص يكون فيكم 1.75 فيزيكمون ابت، يعني تكون صحه مزيانه، الفيزيك يكون عندكم مزيان حيت ضروري، حيت ان سيكوريتي خاصو باش يقوم بالمهام اللي غادي هما يعطيوه له. بالنسبه للاكسبيريونس دايرين سويطابل، يعني الا كانت عندك واحد الاكسبيريونس ديجا خدمتي اجون دو سيكوريتي مزيانه، ما خدمتيش غير دفع. وتكون كتهضر الفرونسي ماشي فرونسي يعني تكون كتهضر فرونسي مزيان مي مويان، غير باش تهضر مع الناس، حيت ضروري هذا السباق كيكون فيه الاجنبيين بزاف، دونك يعني خاص شويه ديال الفرونسي. هادشي اللي دايرين في ديسكريبسيون ديال البوست، لكن لا ديبلوم لا حتى حاجه، يعني ماشي ضروري تكون خدمتي ولا خدام ولا نو، بوست عادي غادي تمشيو تدفعوا. الدراري اللي ما خدامينش وباغيين يتخلصوا غير في هاد المده يمشيو، باسكو مزيان تجيك بحال اكسبيريونس وصافي. البروفيل ريشيرشي دايرين يعني شنو غادي تخدموا، غادي يعطيوك المهام ديال الانسيكوريتي، غادي باش تاسيوريو لا سيكوريتي ديال السباق و gardiennage des installations, le filtrage des entrées et faire assurer le respect des consignes de sécurité. منين غادي تقبلوا غادي هما يقولوا لكم ها شنو غادي ديروا. prestation ponctuelle durée moyenne 1 semaine pour le rallye WTCC، يعني ضروري تخدموا بعدا 1 semaine. سالير جورناليي 140 درهم، غادي تخلصوا 140 درهم للنهار. بالنسبه للدراري اللي غير جالسين مزيانه يعني يمشيو يدفعوا كوم اكسبيريونس وغادي تعاونوا ريوسكم 140 درهم للنهار. الاكسبيريونس بروفيسيونيل يعني الا خدمتو قل من 6 شهور مزيان، الا كنتو ديجا خدمتو ان اجون دو سيكوريتي قل من 6 شهور مزيان، مونسيونيوها في لو سي في. لو بوست غادي يعطيوكم اجون دو سيكوريتي اي دو سورفيونس، كما قلت لكم الفرونسي موين، ها هي دايرينها لونغ فرونسي موين، يعني الفرونسي ما غاديش يطلبوا داك لا لونغ سوتونو ديال لي ديبلومي وداكشي، لا فرونسي موين باش كما كنقولوا باش تسلك راسك، حيت الناس غادي يجيو فرنساويين وهادي غادي يجيو خاص كيفاش تهضر، ما غيسولك شي واحد ولا شي حاجه، ضروري خاص تكون عندك شويه ديال الفرنسي. بالنسبه للناس اللي باغيين يدفعوا غادي تهزوا السي في ديالكم وتصويره وتمشيو لانابيك ديال كيليز، ما تمشيوش اي انابيك، سيروا لانابيك ديال كيليز، سي في وتصويره
غادي تبدا من لاندي حتى الجمعه مع العشرة ل12 والجوج 3 ونص. غادي يبداو من لو 6 دو 2020 من 6 شهر جوج 2020 غادي تبدا هاد لوفر. يعني اللي مهتم واللي باغي يخدم في هاد المده الزمنيه اللي هي قصيره ومزيان انه تاخدها كوم اكسبيريونس بالنسبه للدراري اللي عندهم 1.75 الفوق. غتاخدوا السي في والتصويره وتمشيو هاد لانابيك ديال كيليز اللي كاينه في مراكش، كتحطوا كتدفعوا كتقولوا حنا بغينا ندفعوا لهاد لو غالي اللي كاين، وهما الا شافوكم ابط يعني مقبولين غادي يقولوا لكم ديروا لكم اونتروتيان وشوفوا واش غادي يقولوا لكم وكيعيطوا لكم. هادشي اللي كاين في هاد لوفر. طالبين عدد مهم اللي هو 150 واحد، يعني عدد كبير. قليل فين كنلقاو بحال هاد لي زوفر. سيروا وحد موفق ان شاء الله. good luck et merci.